ከተማ ትብልዎ ዘለኹም ኩሉ እቲ ጊፍቲ ተቆራፂ ናብ ዋና ገዛ ከም ደይኣቱ ክትዓፅዎ ትኽእሉ ኢኹም እንድሕር ትኽእሉ ደሊኹም ማለት እዩ ብራብ ኣባፃጣ ያ ናይ ሓርፂ ሕፆ እዩ ኩሉ ግዜ ከተማ ኣበይ እቶ ኣብዛ ናይ ፍሬንድ መስሓቢት ኣብኣ ኣቲኻ ንታሕቲ ገፅካ ምስ ወረድካ ተቆራፂ ጊፍቲ ከም ደይዕፁ ኣብለካ በትናትካ በቲ ዘለኻዮ ቋንቋ ብኡ ርኢኻ ክትዓፅዎ ትኽእሉ ንዓፅዎ ኣነ እኳ ገዲፈ ዝሓገዝ ሕጂ ጓል ሃገረሰብ እኳ ትኽክል ይኽእል ኣለኽ ናይ ሓሩ ኣጋጣም كل جزء كميتي 30 حرو جنا يفلتطن حجي سبس إلهم حرو قلد ولا خد الله سئلهم ما يفلتطن ولا صح أنا سي لا بعدين حرو ما أنا خم كالي سب ما أسكينه إن تتصرف كأنا سوق زبير كم ناي كلاك ناي يجي حرو سي ماني كان عين ما مثل إن قبرتني مساقين الناس عرفت إن خلاص إلى سياق مالتي حرو سوق ثلاث بلد مسارحتي كوين عباس لا يتجاربت أنا سوق كل مالتي وما يفتناني نابنت حر لما عندي تقرأت أود جلاي مسبلا إتي ميكز بحال 300 ميتا وتوستالو مسبلا مسيلا مورقات كرا كم جا كرا رياتو مالتي حجي أنت إلى حرو أنا سي تقرأت سي أيفلت أنا شام مسكور أنت مالك تقرأت سي بجي جاز مت أنجن زين مت أنا زين دم أركيبين ساعات علتنا الليلة حجي كالي كا تقرأت الليبل كمين على استيقظنا كم دين تأيو قلت تقرأت الليبل قالوا ناتك أخنا جركا ناتك أكرم حجي كم زي جيم تتصاوت وإذا ما تبغى حساب تبغى جفتي سد الكاسب حجي ناتي على جنزم مالت أكرم حجي نبرة كرم حجي زخنا جفتي متأني يسرح علينا رو عم زخنا الناس أقوم كيركا يسدد حجي كن أبين مالتي كنا عم تقول له أبيني أوكي حجي كارد توي بلنا مالتي تناتي يلا حجي أنت قريب مسيركا أوكي أنا أنكنا يزيد بسلاج فاتو تناتي نبرة رؤية زي مفلات مالتيو بعلا زي فلتا قلي فلتا سيلا أبرايفت قرية لهم سلدي واي بقى خمس أني خيل واي تقرات خمس أني تلزخل كدرو بس تلزخل نتجنزبي مالتيو كم ناي معسكر دابات ده حرج حدا حونا واي قال هاجر سما بعلته كيف فلت واي فلت إن اليوم حجز ده بقول له أنا نتناتي كارد أتيه بكارد ملك ده يكون بجيفتي كسر لهم تناتي مالتيو حجي غاز بنزل لهم انت لي حجي نزلنا حرز فلت أسمع عندي اليوم زعلت الذكاء تخينس وين عنا تحبرنا انتم زين فلت سباسي زي تحبرنا كل سبب دما حرا يخون تعاطوا مش دو قفت تقرات خلينا تعاطوا نايت بقى قاعد متاكد ما سب سلي يركب مالتي زياده لي ثانك يو حجي حر كل جزء انا حسب انا حر كومنت غراسي وايد اما حر خندا فلتتس نعنا زيت نغرنا مسوركوس تودي يري وان زبل ولا حرسي نبع على فلت أتون إذا 300 ميتا وتمسكا نحرو تعات يزلو كل كده حرو ود مسبلت كم زبعت أنقالي إدريس بلوا زي كونس ود مسبلت جفتي تريا خمسة سات فولتايا أنا ولا مسحر السر عم نحرو خير زي حق زمر أقدر بزح كفيتي فلتنا نمجد ما تقدر مع عسكر رابط كفيتلهم دنجيس حجي كل كده جن كم نقرأ ورقة قرأ ترى لك إساتنا ميتاويت عطياتو بيجي جاز متأثروا مالتيو thank you بديلهم يا أبزياج نحن حجنا حارق كنا نبلاد النحوات نحن نخلي نحاف الشاوينا نخلو كله أتاو اللو تقرأت اللو 30% لا تناح كل يتبع حجي كله عين بلنا كم يمسلكا كم دنا حرون زعت أول سبات أنا سلدي فلتو مالتيو نتناتي نبرة جنزب حجي تقرأت إليو تي الله لك الله كسده قالوا تقول كم دناي ولا قتلنا يخولهم تايك ناي حرم تجيب بنتهنا كم زياجرا فيداك عليها ترى مشلا كم تحرر جرا ترى زلا كاليكا حجي شاوليكا بإتناتي تقرأت بجاز مسألنسي ناب استيت هي بنرو نبزي ناب تقفان دمن هي بنرو ناب هي بنرو حجها مالت كابا جميركها إذا نزق النيا ولا 10 سنتين تخد حجي لما عندنا عرفنا خا كمان عيرخبنا نروح نقبر نبغى نمرسح هم دايرك هاتنسا ثانك يو حجي احنا ابدي حجي مسحارو خيتباسنا من هذا انا مالتي انا نحارو اكونكن انا علي اللي هو علي انك ذاك في ريكورد حافشاوين احنا نزاربدنا حافشاوين انا زاربدنا تم زعصخمو يوصي بالز ودلوغ يوصي يلالو لا انا حرسنم تتلال انا حافش عند حركو اندا لا أنت يكون إن أنا حر مالت أنا مالت كل شاول مالت شاول مسارح الدنيا حتى لا
كلنا عاشي تنهاركي إذا قال أنا يفلت أنا دي نحاول يفلت أنا تحجز رأي يفلت أمارتي جين بقدامي تلعني رأ قيت العلوني كاب حجنا قيت العلوني لا خير هذا نمت الأس خجا حارة تقول الكاس حارة بالقرآن أتعاطوا سوقن نرعلان فرقان أنا أتاوي تقرأت الله حانساب لما نسألكم داخلكم نرعلان فرقان بر حارة قصقص دو أنا قصقص دو حارة تهاريمة ولا جرسب تهاريمة أنا تهاريمة حارة تهاريمة شاول تهاريمه تم بحساب نقصقص السم ولا أنا أي حليفهم تهاوي أنا حليفي ما هبسب أي فتني إيشي حارة قصقص تقول أنا هو قصقص كمان كلمة حارة أبت حاجة تفلت شاولي نبعل حارة نبعل شاولي رأنا قدس كأنك أنا عاتي إمارته أي فتني سوى ولا حليفون عيها بني حارة كترم كل أنا سوق أي بلنا مالته حجي أنا حارة يجي كل جزء جفتي تي أبغى أتحجز مسودة كل جزء ترى ورقة مالته حجي كاب حر كتسلم يا بالله كتسلم على ما أنت حجيكم يقولون رمالت كتسلم على رمالته أي فتنا أنا نعي ولا سبح اللي فيها من إمبر حر نتهارمت حر تهاريما مالت ولا جرسب تهاريما مالت إيشي بحان ساب سلين نقص قص ولا بجزاء راي خنبر ولا بجزاء يكفت يتمثل أبزي أنا ما أنت ما أنت إمام تخنير نبزي ناطن حسب مقصانات أنا بزي حفشاوي 4% 3% تقرأت قصبة قصبة تقرأت على لمبر أنا حرو وسيدات تيبلكو مانيكا وسيدات تيبلكو زي شاور وسيدات تيبلكو كلهم يوم تقرأت زلهم حكي كتم نبع الخاجي خاص يا كلهم 4 شهور كل اللو ناطن أمبسي ناطن حتى كل اللو أمبسي كده كل اللو إذا قد أنا عندي جميرات مونيكا لا تفرط حسوتي مونيكا اللو تقرأت إن هذا أتوتو حجز ود لو قندي ناندي كم لو قد يصلب لنا لحقي حاسين بر أفرت ناندي أنا فطني أوكي راح فيسكا بورا جاندم كهرمو أنا مزاود أنا تخيدي أقعد أم كزارو بريكم من دياتي ود لو كم يقطع تذكر إن دهرة بمسألة بدأ تريني حسبنا يعدل هبنو أنا خيدي مهناتو أوكي أبشر حضرتك سوري كل جزء تحجزوا تدلي مالتي أبجا ناي سبت سحبلا ناي جستي أب أمسهركم تحت جزكم وريدكم هبجزاكم مالتي مناتكم لايف تكفت كلهم أقول لكم ناي جفت زبد أبسطين هتروحوا أبسطين لا أبجا ناي جست سحبلا أوكي شو أنت حت جز كم صورتك أقول له صحف ببريجامش أو تروح وتهلا ويك أفتا أو أمس أتقى أسيتين تأتو أفتا ناي جست من صحابي أو أتقى أبسطين تغير برافو أو فعو ناي جفت لك أو تعب أدخلها برافو ودلو قتي ثانك يو حجي أبزع ناتنا تابع عدل ساند ناتنا تبدله بلو قتي صنعت تمام حجي نصنعت تبدله أبزع صنعت ولا نصنعت ندعو حجي كنقولكم أبزع نمونيكا فريقهم نشاول فريقهم نحارق تهارم ويكادنا نهاجم على كرسب حسقات دم بس نبدل لم أيقونا كلهم تدي عاتقهم ما بملهم أمتصوا عود تمتصوا مونيكا تمتصيو كار دي عاتقهم ما تلهم ده ودلو قوت وادلكم دول تدي غيركم كلهم علىكم 30% علىكم أبيتكم أتيلو سلازي أبزي أمتصكم تمتصوا تدي أمتصكم نهزبيو حزبك حطكم كتر أنا أين بركون أنا أمناي مرة ترينيرة أمناي مرة خا درف حذير لهم كاملو إلى هذا ما توسدوا يا كفدي تصنع تبلا الله خبراو كل جزء كفدي تصنع يا كومندي أنت هيدا زبال أنت هيدا عمله خلو أنت هيدا مسيركم شو عطى معلتي أيدك أسكا رأسها أنا سليتس أبعرات كلهوس بسمي عصا بسمي نبري رأينا خمزي جو لنزنا هدي أنا كحتى تخويني حنساب راي أي يسحق نزي زغن نايب أنا كحتى تخويني حارو بعلي نشاولي كحتوني بعلي نموني كدما بعلي مالتي أبتم حاجز نقص بعلنا أنا حجي بيدا ملي أقمت لكم مالتي شاركوا بلاي تزغنيت كم ديا إلى الشرير بك الشرك بلا دليل لكم مالتي حجسي انت يا خمتا انت احنا تسبق خمتا انت احنا تهزب خمتا اتا اب ارتراز ولا هزبس مسكين راه حيا واي قونع حلايايو نسخم جن ناي عزرات قرات زي كونس كمان السخم مالتي كم تحبر تسب زعبين ايكونكم من فولياتكم نسخم
አረሚንኩም አረሚን በቢ መስክነይቲ ዝሓርሲ መስክነይቲ ኣብዘ ዝኸረቶ 20 ሜታዊት 30 ሜታዊት ኣነ እውን ኣገዳይ ስለዘይ ክፍት እምበር ኣይምገደፍኩምኒ ኣገዳይ ስለዘይ ክፍት እምበር ባላገር ሰብ ሕቶለና 1 ሚሊዮን ክንደይ ዶላር ይኾን ዶላር ዱና ክንፈልጦ እስማ እንደስ ዝግድሎ ኣነ ሳብዳ ገዳይ ከማን ስለዘይ ክፍት መጀመርታ ግዜ ኣብዘም ናይ ማዓስከር ዳባት ከፊት እምበር ኣዋሪዶማ 20 ሜታዊት መስክነይቲ 30 ሜታዊት أكن دي قنيلنا تينكيو جدي خيو وفي خطبي نحنا خامس حر كل جدي لنا أجدا تخفتت مساء شو ما تتشعات ساعات لنا شو ولا يجدو تخفته شو ما تتشعات ساعات مسؤول لنا في اللي كومو حجسي نتام ذو حق ذو حارة جديسي تتقرأت كالي إندو كم تقوندم أنا كم عندي جنس كابوات أيد ما كم تزعبينا بقى كم زي كالي يترفس أفكم ترنفو أفكم سي سجارنا لا قورلو كندي بعال سمرت بارد أقول عبدو خلا حرس زلا أباريركم سيدي تعيد زنبرة سميري تعيد سبز نبرة الطعمي زلوا حبو ولا تدوا أنا كان السنة أباريركم مسكينيتي سرقت لكم حارو تعرف حارو تبارهم أنا جنا جنا زيوات أنا جنا حتى الله حتى الله قبرني كل ما ندبلوا حجسي مرحبا حاج عيني سلام دخلني حدث نتم تقومات كنيت تقومات يخد فترة كنيت تقومات تحاجي دم فترة كنيت تقومات فترة صرت أسكن ورنا صرت أعمل ورنا كنيت تقومات عامة زيوات يلا صرت أعمل ورنا أبني حرب نزهز بزيت إمت ترى يفوسو وناتو أنا حاجي زي كتمام أنا حجي أبدا كلت عامة ملو أب حاجة ذلهم كنيت تقومات يو كنيت زمتونا له شيء كندي كابت تقوم دوت الله كندي كاب حمام دحان الله كندي وين دحجزنا يو خلف زبلنا له أب حجز دحجزنا يو ندوت أنا يو ندوت أنا له خنا زمته سبله زمته ندوت إحنا نقص نسميتي حاضر مالته كم دي ونقاط مكاي أب عمت ملو كندي تحجزهم كندي وات يوم كندي حاويهم مسكين عيتولنهم على جنة راح تزارهم مر أب عمت زياسي ولا جلسة دحجزتهم شاولي زحجزهم فيلي زحجزهم حر زحجزتهم مسي كندي كاب حمام دحينهم كندي كتفوسهم كندي كأبيهم جن عاي قدسكم من بزعبها السب بلعت سبهم مسخهم ودي له تزاروا واي بس ما